مثل ما انكم شايفين اخواتي اليوم حول البحر هيك طفى الهواء، ما بنعرف اذا بيجدد. اليوم 31/1/2026 يعني السبت، بكره الاحد. نتمنى اخواتي تكون العطله بكره للاخوه كلياتها عطله سعيده للجميع. احلى اخوه، نحن هلا على وقت الغروب عم نتصيد على الباراكودا مثل ما انكم شايفين وعلى البرقان. لايك وإعادة نشر مشان كل الناس تعرف حال البحر وحال الطقس. أحلى أخوي.